Salam alaikum, deuxième année scientifique. Leçon numéro 2. Éléments chimiques, notion isotope. فيديو قصير وسهل على الآخر. تابعوا معايا. نبداو بإليمون chimique. Par définition, les atomes et les ions ayant le même nombre de charges Z correspondant à un même élément chimique. ناخذ exemple الكويفر. الكويفر موجود dans la nature في deux états. في l'état solide نكتبوه Cu نحطو بجنبها SD entre parenthèses نعرفو اللي هو في l'état solide و à l'état ionique اللي هو Cu2+. مي هذوما عندهم نفس النومبر دو شارج زد alors نقولو عليهم c'est un élément chimique. autre exemple l'exemple مثلا متاع الفير. الفير موجود à l'état solide Fe solide وفما زادة عنا ال Fe2+ وفما ال Fe3+. هذم يتسميو زادة élément chimique خاطر عندهم même nombre de charge Z. نزيدو اكزامبل اخر اللي هو الزنك. الزنك موجود زادا في ليتا سوليد وليتا ايونيك زادان 2+. الور هذم يتسميو ان élément chimique. هذم كيف بيان سور ما ننسوش اللي عندهم نفس النومبر دو شارج زد وهذم زادا سون appartient à un même élément chimique. التابلو هذا موجود في اخر الكتاب نتاعكم. سناي مطالبين باش تحفظوا جوست لي تروا ليني. هذا الهاش او وعندك الليني هذا الثاني والليني الثالث. كم رمارك هذاما اللي في اخر الكولون راهم سوسون دي غاز غاغ. مي سناي مطالبين باش تحفظوا لي تروا ليني الاولانيين. بون الهاش او هذه سهله. باش نعطيكم كلمه صغيره تحفظوا بها الليني الثانيه. شد عندك كلمه لي بيكنوفن. لي بيكنوفن اوكي. حاول انت باش تحفظ بها معناها هذه اللي بيكنوفن. الثالثه عاد دبروا راسكم كيفاش تحفظوها. هيك سهل. اللي نجم يحفظ الكل يحفظ سي بون راهو ينفعوا. اللي ما نجمش اسنا جوست نتوما مطالبين باش تحفظوا لي تروا ليني الاولانيين سي تو. نمشيو لاخر حاجه واللي هي نوسيون ايزوتوب. Par définition, les isotopes d'un même élément chimique sont les atomes dont les noyaux ont le même nombre de charges Z et un nombre de masse A différent. عندهم نفس الزد اما ال A تكون différent. كي تشوف انتي deux éléments chimiques عندهم même Z و A différent راهو automatiquement راهو isotope. Cette différence est due au nombre de neutrons. باهي ناخذو كالعادة دي اكزامبل. هذم اشهر اكزامبلوات. باهي ناخذ لي 4 اكزامبل هذم واش نزيدكم من بعد اليورانيوم. باهي نبداو بالكربون. الكربون عنده 3 ايزوتوب. عنده C612 C613 et C614. الاكسجين كيف زاد عنده 3 ال O816 ال O817 وال O818. بالنسبة للهيدروجين زاد عنده الهاش 11 عندنا الهاش 12 ونسميه زاد دوتريوم وعندنا الهاش 13 اللي هو تريتينيوم. بالنسبة للكلور عنده 2 زيزوتوب الCl 1735 وعنده الكلور زاد Cl 1737. الأورانيوم زاد في الناتور عنده 3 ايزوتوب الU 92 234 وعنده زاد الU 92 235 والاخراني U 92 238. باهي تو سامبلومون توا كي باش نحكي على ايزوتوب لازم يكونوا ميم سامبول ميم نومبر دو شارج Z مي يكون نومبر دو A اللي هو الماس
النومبر دو ماس ا يكون ديفيرون. هذا هو الكور بالنسبه لليوم، ان شاء الله يكون واضح. تنسوش تعملوا لنا دجايم وابوني وبارطاجوا الفيديو مع اصحابكم باش الشين نتاعنا تكبر. سلام، تقابلوا في فيديو جديد.